الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. فضيلة الدكتور سيد ربنا يحفظه دائما يؤثرنا جميعا ببلاغته وفصاحته. وعلى فكرة هو دكتورين، دكتور في الطب ودكتور أظن في الشريعة كمان. ربنا يحفظك يا دكتور. أيها الأحباب الكرام، أهنئ العروسين فأقول اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. وأهنئكم جميعا وأقول بارك الله لكم في أبنائكم وبناتكم وأنبتهم لكم نباتا حسنا. وأسأل الله عز وجل أن يزوج من لم يتزوج منكم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك في شباب المسلمين وبنات المسلمين، وأن يجعلهم صالحين وصالحات، كما أسأله سبحانه وتعالى أن ينشر بيننا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. وأكرر فأقول اللهم بارك للعروسين وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. وأشكر شيخنا الشيخ الحويني على أن جمع لنا هذه الثلة الطيبة من المشايخ والعلماء، ونسأل الله أن يتمم شفاءه على خير، وأن يطيل في عمره على طاعته ومرضاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.